እጃችሁን ከፍ አድርጋችሁ አሚን በሉ። አሜን። ለኢስላም መስዋዕት ምን ከፍል አላህ ያድርገን። አሜን። اللهم اعز الاسلام والمسلمين آمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين آمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين آمين. واذل الشرك والمشركين آمين. واذل الشرك والمشركين آمين. والمنافقين والملحدين اعداءك واعداء الدين آمين. يا قوي يا متين آمين. اللهم انصر دينك آمين. وكتابك وسنة نبيك آمين. برحمتك يا ارحم الراحمين آمين. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين آمين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين آمين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين آمين. اللهم عيد الاسلام والمسلمين آمين. اللهم عيد الاسلام والمسلمين آمين. اللهم عليك بمعطل الظلم والالحاد آمين. اللهم عليك بمعطل الظلم والالحاد آمين. برحمتك يا ارحم الراحمين آمين. اللهم عليك برب العالمين آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين. وانصر عبادك المؤمنين آمين. وانصر عبادك المؤمنين آمين. وانصر عبادك المؤمنين آمين. الله يودن الله يودن الله يودن عند الله يرجع عند الله يرجع إن زي صحابه كفلوا المسوات من كفل الله يرجع من كفل الله يرجع يا رب العالمين يسم مسلموش بتشاك مبار الله نجيب آمين. أنكاروش جاكنوش الله يرجع أسد الله يرجع سيف الله يرجع يا رب العالمين الله يجقنا الله يبرتان الله يبرتان جقنوش الله يرقل مجاهدوش الله يرقل مجاهدوش الله يرقل فردوس الله يوفق فردوس الله يوفق فردوس الله يوفق مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا كالاچو الله يرقل يا رب العالمين حمزة نافقنا لك حمزة قال الله يرقل عائشة نافقنا لك عائشة قال الله يرقل نبي نافقنا لك نبي قال الله يرقل عمر نافقنا لك عمر قال الله آمين. أبو بكر نافقنا لك أبو بكر قال الله آمين. أمو مارا قال أبو كسكسك يا رب العالمين آمين. يا رب العالمين الزي بيت ملسو ملالسو الله يمتع يا مجبراتنا الله يرقو من الملالس الله يرقو يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين الزي بوت علي مسوات يتكفلبت موتانو إنيام لإسلام مسوات من كفل الله يرقو لإسلام مسوات كمكفل وجوهالا كمشاش الله نجايبنا الله نجايبنا يا رب العالمين الله نجايبنا دهاون الله بتامن دهاون الله بتامن شرشاريون اسمك الله يرجع يا رب العالمين بيسروش الله يرجع الله اكبر القلب هبت الله يسر ايمان هبت الله يسر مليونيروش الله يرجع مليونيروش الله يرجع نجم بيالون جبا الله يبارك يا رب العالمين በዚህ ወቅት ላይ ዓለም ላይ የተጨነቀውን ሁሉ አላህ ይፈርጅ አላህ ይፈርጅ የታመመውን ሁሉ አላህ ያንሳው ያልጋ ቁራኛ የሆነውን አላህ ያንሳው አላህ ያንሳው الله انسوا يتسجدون الله لهذا للسبب يبقى الله امين يا رب العالمين رجال وتعال رجال الله يا لا قبا الله امين يا قبا يا رب العالمين لوندوس مسلماتي مؤمناتي قانتاتي تائباتي عابداتي وابكارا جبا الله يبارك يا رب العالمين سيتوچن يودشن يفكرشن يكبرشن يسماشن እንደው ከፍ አድርጎ አንቺን ንግስት የሚያደርግሽን አላህ ጀባ ይበል ያገባችሁ የምትግባቡ አላህ ያርጋችሁ ያ ረብ العالمين ያ ረብ العالمين ያ ረብ العالمين አላህ ይስማን ዚያራችንን መቅቡል አላህ ያርጋችሁ ዑምራችንን መቅቡል አላህ ያርጋችሁ መሽኩር አላህ ያርጋችሁ አጅር አላህ ያርጋችሁ ያ ረብ العالمين ያ ረብ العالمين ያ ረብ العالمين ሰለላሁ ዐላ ሰይድና ሙሐመድ